السلام عليكم ورحمة الله. قلنا نعملوا série les amis. حبيت نبداها معاكم هاكا dès le début. Exercice 1. Nommez les amis suivants. كم تراو تختاروا la chaîne la plus longue. واحدة 2. Ethan Hamid هاكا non substitué. Donc هذه Ethan Hamid. ثانية. Vous avez الN فيها substituant واحد N méthyle méthanamide atome de carbone بركة N tiré méthyle méthanamide. شوفوا الثالثة la chaîne la plus longue فيها واحدة 2 3 donc propane لكن ال N فيها deux substituants N diméthyle N virgule N tiré diméthyle propanamide ترجع للشيء propanamide. الأخرانية نغزروا للآن ونغزروا في السي. شو هنا تنجم تهنتلك. شوف من جهة السي او معناتها هذيا لاشين لا بلو لونغ واحدة 2 3 دونك بروبان. شوف انت الآن شو لاصق فيها. لاصق فيها الإيتيل دونك ان تيغي إيتيل لاصقة في الآن وهذه الشين لا بلو لونغ فيها 3 دونك بروباناميد باناميد. ان شاء الله تاخذوا يدكم بالباهي على النومنكلاتور. دونك ما عادش تلقاو حتى بروبليم. دونك اكزرسيس 2 عطاك لي نون وانت باش تعمل لي فورمول. الاولانيه ميتاناميد حضر شو حضر الواحد نتاعك CONH2 ما فماش ان حاجه دونك هذيك فيهاش نون سبستيتوي دونك ميتاناميد ديجا ان اتوم دو كربون لصقهاش اسهل وحده. ايتاناميد كالعاده حضر الجروبمون فونكسيونيل ما فماش ان حاجه دونك NH2 non substitué. éthanamide واحد 2 دونك تزيدها CH3. بروباناميد باش نمشيها غاديكا باش ندخلكمش بعضهم. دونك البروباناميد 3 اتوم دو كربون حضر ديما امشي اللي فيها الجروبمون فونكسيونيل دونك وزيد سي وزيد سي هاكا CH2 CH3 ولا تنجم هذوما تكتبهم C2H5 واضح. دونك ان ميثيل ميتاناميد اوزر الان فيها ميثيل الان فيها ميثيل بروباناميد كيما هذه بالضبط تعمل الان فيها ميثيل معناتها حضرها CO NH CH3 اوكي هايك الان فيها ميثيل واضح. دونك NH CH3 بروباناميد نجم نكتب لك C2H5 اوكي. NN ديميثيل NN ديميثيل معناتها انتيمو هذا الواحد نتاعك CO N ديميثيل معناتها CH3 معناتها تنجم تحطوا بين قوسين CH3 وتكتب 2 NCH3 2 كي تحط بين قوسين. الشين ايتاناميد معناتها نزيدو CH3 اخرى ديجا هذه تحسب واحد وهذه 2 اوكي. اخر حاجه ان ميثيل معناتها دي سبستيتوي كيما اللي قبلها مي هذوما لي سبستيتيون ماهمش كيف واحده ايتيل وواحده ميثيل 2 3 دي ميثيل بوتاناميد معناتها عندي غير لي سبستيتيون ريغاردي. دونك هذايا الجروبمون نتاعك ان فيه ايتيل وفيه ميثيل. ايتيل هو C2H5 الميثيل CH3 تهنينا على الان نمشي والشين نتاعي تمشي للشين قداش فيها وبعد تحط لي سبستيتيون على الشين. دونك بوتيل بوتاناميد واحدة 2 3 4 هكا ولا لا. فين عندك في 2 في 3 2 CH3 2,3 ديميثيل يعني زوز ميثيل اما واحده في البوزيسيون 2 واحده في البوزيسيون 3 هاني تنحط واحده الفوق واحده لوطا باش ما تدخليش في مع اللي قبلها. هذه اش قاعده تحب ان سول اتوم دو كربون خاطر الكربون يعمل 4 هوني كيف وهوني نزيدوها 3 ان شاء الله واضحه الحكايه. دونك بيتي 2 قالك vérifier que la formule brute générale des amines aliphatique saturés s'écrit CnH2n plus 1 ON تمشي تاخو لا بلو سامبل. لا بلو سامبل انت مش CON هذايا الوحده نتاعك الجروب فونكسيونيل نتاع لي زاميد شنو باش تمشي خذ اسهل وحدات اللي هما الهيدروجين دونك احسبها باش تعطيك CH3 احسب الهيدروجين باش تلقاهم هكا سي وحده وثلاثه هيدروجين و O و N دونك هذيك بجيش تعملها ان فونكسيون دو N سي اذا كان باش تكون N
شو هذه مش 2 fois 1 plus 1 معناتها H 2N plus 1 O كعبة والN كعبة. إن شاء الله واضحة. exercice 3 راهو تاخو يدكم تاخو يدكم هكا soit A un amide N D substituer N D substituer deux formules brutes هذه écrire toutes les formules semi-développées qui répondent à cette formule brute. نبداو N D substituer هكا ولا لا؟ عطاك الفورمول بروت أول حاجة قالك كي répondent à cette formule brute وبعد ما تعملهم الكل سبستيتيي والان نون سبستيتيي ودي سبستيتيي امشي خرج الأ اوكي. مالا انتي هوني تمشي الفورمول بروت نكتبولها الكل CH3 CH2 CO هاكا 1 2 3 هاكم ولاصقة الان NH2 هايكا كي ريبوند هذه ساعة انت باش تخدم بهذه وبعد الأ تقيد له بالان دي سبستيتيي واضح. نمشيو لواحد اخر مثلا هايكا سي او ان يلزمني تو باش نولي نحط السبستيتيون نحط يا سيدي هذه هاش ونولي نحط سبستيتيون الاول مثلا هاكا باش نقص منها ونحط لنا حتى اش قاعدة 1 2 و3 سي اش 3 نمشي نلقى واحد اخر اما بالميتيل نخلي سي بركه لهنا وزوز نهزهم في السبستيتيون دونك سي او هذيك باش نخلي اش ونجيب لهنا ان اش وفي عوض الايتيل في عوض الميتيل نعمل ايتيل هكا ديما في المونو سبستيتيو ما هنا حطيت ميتيل وهنا حطيت ايتيل واضح. نكملوا اما بدي سبستيتيو ان هيك وحده نخلي لها الهاش بركه اما نحط لي دو من ميتيل CH3 ومن ميتيل CH3 واضح. ملا هذيك toutes les formules qui répondent à cette formule brute. قالك ملا شكون الأ on déduire le nom et la formule semi-développée de A. نرجع في لي فورمول هذوما الأربعة اللي تابعين للفورمول بروت هذه تمشي تشوف الأ قالك ان دي سبستيتيي وين الان هذه ما فماش هذه ان وحده هذه ان وحده دونك ان دي سبستيتيي هذيك هي الاخرانيه بالكل اللي هي قلنا سي او ان هايكا دي سبستيتيي دونك سي اش 3 سي اش 3 ومن هنا الهاش وعطينا النوم تاعها قالك الفورمول والنوم دونك ان دي ميتيل كعبة برك ميتاناميد هكا نكونوا خدمنا لي 3 اكزرسيس الاولانيين دو لا سيري حتى اللي ما عندوش لا سيري هكا عملت ميزون باج واضحه ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ميرسي et à la prochaine.